السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي التلاميذ. إذا مرحبا بكم في فيديو جديد يخص دائما تصحيح التمارين مقترحة كنموذج للفرض المحروس الثاني الخاص بالسنة الأولى بكالوريا. إذا بالنسبة لهذا الفيديو غيكون خاص بتصحيح تمرين في مبرهنة الطاقة الحركية إذا لا تيوريم دينيرجي سينيتيك، وهو خاص بالخيار الفرنسية كيف ما كتلاحظوا في الصورة. إذا بإمكانكم سواء إذا الآن ديروا كابتور ديكرون في هذه اللحظة إذا التقطوا واحد الصورة للشاشة، أو لا بإمكانكم ترجعوا للمنتدى. قمت بنشر هذا التمرين مع التمرين الآخر، إذا التمرين الثاني المقترح في الفيزياء والتمرين كذلك الكيمياء. بإمكانكم تفعيل الجرس باش توصلوا دائما بالجديد. إذا اللحظة اللي كنقوم فيها بالنشر تاع مثلا فيديو جديد أو لا بوست فغادي يوصلكم وتقدروا يعني تشوفوه قبل لا نديروا التصحيح. إذن بالنسبة لهذا التمرين on considère une poulie homogène de rayon R égale à 10 cm capable de tourner autour d'un axe delta passant par son centre. إذن عندي هنا واحد البكرة الشعاع ديالها 10 سنتيمتر قابلة للدوران حول واحد محور إذن دلتا كيمر من المركز ديالها. Le moment d'inertie de la poulie par rapport à son axe de rotation est G delta égale à 10 à la puissance moins 3 kg fois mètre carré. إذن عطيني هنا عزم القصور بالنسبة لمحور الدوران تاع هاد البكرة اللي هو G delta كيساوي 10 أس ناقص 3 كيلوغرام في المتر كاري. On fixe à l'extrémité libre d'un fil inextensible et enroulé autour de la poulie un corps S de masse M égale 1,25 kg. Le corps peut glisser sans frottement sur le plan AB. إذا هنا ناخذ جميع المعطيات اللي غيهموني. إذا عندي هنا الشعاع R، عندي كذلك إذا le moment d'inertie، عندي un fil inextensible، عندي la masse M ديال هاد لو كور، وعندي هادي peut glisser sans frottement sur le plan AB. إذا هادو بعض المعطيات المهمة كيفيدونا في التمرين. incliné par l'angle alpha égale 30 degrés par rapport à l'horizontale. إذا هنا في هاد الطرف الحر، إذا هنا في هاد الطرف الحر ديال هاد الخيط اللي هو غير قابل للامتداد inextensible غادي نديروه تما انغولي. إذا هو كيدور حول مجرى البكرة ان كور سوليد. إذا غنديرو هنا واحد الجسم صلب اللي الكتلة تاعو 1.25 كيلوغرام وكيقدر ينزلق على هاد البلان، هاد السطح ابي سون فروتمون يعني بدون احتكاك. وهاد السطح ابي راه مائل بالزاويه الفا اللي هي 30 درجه بارابور على لوريزونتال، هذا اللي مثلينه بالخط المتقطع. لو كور اس بار دي بوين ا سون فيتيس انيسيال حتى هادي. اذا كيمر من هذيك النقطه ا بدون سرعه بدئيه سون فيتيس انيسيال اي باس بار لو بوين. اذا هنا اي اللي كنلاحظوا لانه عطيني في الرمز هنا في اي. إذا passe par le point I avec une vitesse VI égale 3 mètres par seconde. On donne la distance à I. إذا عطيني هاد la distance هي 1,5 mètres. Première question. إذا déterminer le travail du poids du corps S durant le déplacement de A à I. إذا هنا طالب مني أنني نحدد le travail du poids يعني الشغل وزن الجسم خلال هذا الانتقال durant هذا le déplacement de A jusqu'à U. نبداو دائما بالغولاسيون اللي كنخدمو بها لو travail du poids ديال هذا الجسم خلال هذا الانتقال إذا durant le déplacement de A jusqu'à U. إذا on sait que غنعطيو la relation d'un W P de A jusqu'à I égale mg de l'intensité du poids mg fois ZA moins ZI. إذا هذه هي الغولاسيون اللي كنحسبوا بها لو طرافاي. الآن هنا غادي نرجع خصني نحدد هاد ZA moins ZI. اون بوز يعني نضع هنا ZA moins ZI يقال H. نضع هنا كتساوي هاد الارتفاع H وغنمثلها على الشكل. إذا دائما حنا كنحتاجو هاد المحور وندير الإسقاط ديال لا بروجيكسيون ديال هاد البوين A. إذا نضن زد هنا هذه هي زد A
de la même façon ندير la projection ديال هاد البوان اي. نحصل على زد اي ونهاد اش، هاديك لا ديستونس اش بهداك لوتور اش هو هاد. غنمثلها بلون اخر باش تبان فقط. اذا هادي هو داك لا ديفيرونس اونتر زد ا اي زد اي. بالازاحه نجي نمثلها هنا، غنمدد فقط عند لو بوين ا، غادي نمثل هذيك اش مره اخرى. الى لاحظت هنا غيولي عندي هذا المثلث قائم الزاويه، وهذا وهاد الزاويه اللي هنا راه هي نفسها الزاويه الفا، متساويين. اذا هنا من هذا الشكل دابخي لا فيغور عندي، اذا هاد اش راه هو الضلع المقابل لهاد الزاويه الفا، يعني غادي نخدم سينيس الفا. هنا سينيس الفا ايغال اش بيان سور هاد لا ديستونس ا اي. دونك غادي نحول هادي لهاد الطرف الاخر. اذا كانت قسمة تصبح الضرب، اذا اش ايغال ا اي فوا سينيس الفا. وهاد اش غنغومبلاسيها في لا بروميير ريلاسيون. Donc le travail du poids de A jusqu'à I égale mg la distance AI fois sinus alpha. هذه هي الريلاسيون اللي غنوصلوا ليها، ومن بعد بقى لي الان فقط لابليكاسيون نيميريك. لابليكاسيون نيميريك إذن بالنسبة la masse égale 1,25 fois G égale D newton par kilogramme fois la distance AI égale 1,5 mètre, fois 1,5 fois sinus 30. وفي الأخير إذا غنلقاو القيمة النهائية. إذا حسبتها مسبقا، إذا 9,375 جول. هذا بالنسبة للبروميير كيستيون. Dans la deuxième question, en appliquant la théorème de l'énergie cinétique sur le corps S entre A et I, déterminer l'intensité de la force T appliquée par le fil sur le corps S. C'est la force هي اللي كنسميوها la tension du fil. هنا عطاني انني خصني نخدم لا تيوريم دو لينيرجي سينيتيك، وعطاني فين غادي نطبقها. اذا هنا الهدف منه في هذا السؤال انني نحسبوا لانتونسيتي دو لا فورس تي، هاد لا تونسيون دو فيل ابليكي بار لو فيل سور لو كور اس. اذا غندير لابليكاسيون دو لا تيوريم دو لينيرجي سينيتيك اونتر ا اي اي. وقبل هنا غادي ندير لو بيلون دي فورس. اذا لو كور اس اي سومي ا لاكسيون دي فورس سويفونت. اذا لي فورس ابليكي سور هاد لو كور اس راهم ثلاثه لي فورس. اذا لو بوا، لا رياكسيون دي بلون، وهاد لا فورس دي ابليكي بار لو فيل. اذا كاينه بي ار وكاينه هاد لا فورس تي. اذا بالنسبه لهادي البوا، le poids du corps S, on a R, la réaction du plan, ou T, dans la tension de fil. إذن كاين هاد ثلاثة القوى. الآن غادي نعطي لا غولاسيون ديال لا تيوريم دو لينيرجي سينيتيك. إذن دلتا او سي
de A jusqu'à I égale le travail des forces extérieures. Égale le travail du poids de A jusqu'à I plus le travail de R, le même déplacement, plus le travail de la force T. هنا كتبتها مباشرة بدل ما نكتب la somme des forces extérieures appliquées sur le corps de A jusqu'à U. إذا كتبتهم هما هادو بعد ما درت هاد لوبيلا. غنرجعو للمعطيات هنا اللي عطيني. لاحظت قلنا واحد الحاجة مهمة أنه هاد لو كور بو غليسي سون فروتمون سير هاد البلان A B. ملي كيعطيني هاد المعلومة سون فروتمون سير يعني هاد الاحتكاكات مهملة على هاد السطح أثناء الحركة على هاد السطح، كيعني أنه أعطاني أن هاديك لا فورس ار راه الشغل ديالها ايكال زيرو، يعني راه منعدم. نجي هنا نمثل هاد القوى على الشكل، شوف الشكل نمثل. غنمثل الوزن، اذا دائما غنطبقو في مركز الثقل في السونتر وكيكون بيربونديكولار على هذاك لوريزونتال. هنا اي بي. الان بما انه عاطيني هاد لو فروتمون لي فروتمون سون نيغليجابل، اذا ار غتكون بيربونديكولار على هاد لو بلان ا بي. وبقات ليا فقط هاد لا طونسيون، هاد تي لا طونسيون دي فيل راه كتكون كقوه، راه المتجهه تكون منطبقه مع الخيط، والمنحى تاعها راه نحو الاعلى على فورس. اذا غنكمل هنا لي فروتمون سون نيغليجابل. اذا هاد المعلومه غتعطيني ان لي فروتمون سون نيغليجابل سير هاد لو بلان ا بي. دونك لو travail ديال هاد لا فورس اللي هي ار، لاكسيون لا رياكسيون ديال هاد لو بلان ايكال زيرو. بغينا نديرو التعليل لان هاد ار بيربونديكولار على هاد لو فيكتور ديال لو ديبلاسمون. بحال كتبت ا بي اولا ا اي. غنرجع هنا لهاد دلتا او سي. اذا دلتا او سي غنعطي التعبير ديالها الان. اذا هي او سي لينيرجي سينيتيك في البوان فينال اللي هي اي موان لينيرجي سينيتيك في البوان انيسيال اللي هي ا ايكال. اذا هنا هذه كتساوي صفر، بقى عندي فقط لو طرافاي ديال بي بلس لو طرافاي ديال هاد لا فورس تي. اذا عطيني كذلك واحد المعلومه، اذا ان هاد لو كور اذا كيمر من هاد النقطه ا سون فيتيس انيسيال، يعني السرعه تاعو البدئيه ايكال زيرو. لو كور اس بار دو ا سون فيتيس انيسيال، هذا كيعني ان في ا ايكال زيرو. ولا كانت عندي في ا ايكال زيرو راه هذا كيعني ان الطاقه الحركيه تما لينيرجي سينيتيك او سي في هاد لو بوين ا حتى هي ايكال زيرو. اذا هنا الا عوضتها غادي تساوي صفر، اذا غتبقى عندي او سي في هاد البوين اي ايكال. اذا لو طرافاي دو بوا بلس لو طرافاي ديال هاد لا فورس تي. حنا السؤال اللي كنبحثوا عليه هو اننا باغي لانتونسيتي د لا فورس. اذا هنا غادي نحسب هاد لو طرافاي هو الاول ومن بعد نستنتج هاد لانتونسيتي. اذا لو طرافاي ديال هاد لا فورس تي ايكال، غنحول فقط هاد الشغل ديال وزن الجسم للطرف الاخر تاع المعادله. اذا كانت بلس تصبح موان. اذا او سي في البوين اي موان طرافاي ديال لو بوا. ما غاديش نعوضها بالتعبير ديالها لانني حاسبه القيمه ديالها سابقا في السؤال الاخر. اذا هي عندي القيمه تاعها. اذا او سي الطاقه الحركيه هنا كتساوي 1/2 ام في اي au carré moins
جدا بامكاني سواء نكمل بهذه الطريقه ونحسب الشغل ومن بعد عاد نحسب لانتونسيتي، ولا نخدم مره واحده. طبعا نفضل اني نحسب كل وحده بوحدها. هنا غندير لابليكاسيون نيميريك 1 sur 2 fois، يعني هنا 1,25 فوا إذا لا فيتيس، إذا عطيني هاد لا فيتيس 3 متر بار سكوند، 3 au carré moins إذا 9,375. غنحسب هاد لا فالور égal moins 3,75 جول. إذن هنا حسبت الشغل ديال هاد لا فورس، ومن انطلاقا من العلاقه ديال الشغل غنحسب لانتونسيتي. دابا سي كو W T de A jusqu'à U égale le produit scalaire ديال vecteur force dans le vecteur ديال le déplacement lié à I égale d'un T fois AI, la distance, fois le cosinus entre les deux vecteurs. أنا غنرجع للشكل. غنحتاج الشكل باش نحدد هاد الزاوية. غناخد اذا انا مثلت هنا لا فورس، مثلت هاد التي، غنجي لهاد النقطه هذه نقطه التاثير وغنمثل هاد المتجهه اي. انا ما كيهمنيش الطول ديالها ولا المنظم تاعها، اللي كيهمني هو المنحى والاتجاه. اذا هي كفورس لا مثلتها هنا، ها هي الفورس ديال الديبلاسمون، الفيكتور عفوا الفيكتور ديال الديبلاسمون، متجهات الانتقال اي هي هذه. غنعاود ندير لها ديبلاسمون، فقط غندير الازاحه هنا ونمثلها هنا عند النقطه تاع التاثير ديال القوه، هنا في هذه النقطه. كيف ما قلت ما كيهمنيش انا الطول تاع السهم اكثر ما كيهمني المنحى والاتجاه. اذا غندير الازاحه ونحافظ بطبيعه الحال على المميزات تاعها. الا لاحظت هنا الزاويه بينهما فراه هي هاد الزاويه كامله اللي هي 180 درجه. نرجع للتعبير. إذا هنا الكوس ديال تي فوا لا ديستانس اي فوا كوس 180. وحنا كنعرفوا ان هاد الكوسينوس تاع 180 ايكال موان 1 غتبقى عندي هنا موان تي فوا اي. وغادي نستنتج اذا هاد اي غادي نحولها للطرف الاخر تاع المعادله. اذا غتبقى عندي تي ايكال موان دبل في تي، اذا الشغل تاع هاد القوه مقسومه على هاد لا ديستانس، هاد المسافه اي. اذا هادي الغولاسيون نحسب الان، ندير لابليكاسيون نيميريك. اذا هادي موان 3. اذا هاد الشغل حسبناه 3.75 3,75 مقسوم على هاد لا ديستانس. اذا هاد لا ديستانس تاع 1,5 تي ايكال بطبيعه الحال هنا هادي راه موان يعني غادي دائما غتخرج هاد لانتونسيتي د لا فورس راه كتكون بوزيتيف. اذا القيمه اللي هي موجبه، مقدار اللي هو موجب، غنلقى 2.5 بطبيعه الحال. لونيتي راه نيوتن. اذا لونيتي د لانتونسيتي د لا فورس نيوتن. اذا هذا لا كيسيون 2. كيسيون 3. إذا déterminer la vitesse angulaire de la poulie à l'instant T1, TI, à laquelle le fil se détache de la poulie qui correspond au passage du corps par le point I. إذا هنا طلب مني نحسب la vitesse angulaire. إذا أوميغا ديال هاد البولي عند هاد الانستون تي اللي غادي داك الخيط غادي يتقطع فيه سو ديتاش، ما غاديش يبقى مرتبط مع هاد البكاره. وهاد اللحظه اللي كتوافق ان هاد الجسم غادي يمر من هاد لو بوين اي. كنعرفوا الغولاسيون اون سي كو اي هو هنا غنخدموا بهذيك لا غولاسيون تاع في اي ايغال ار فوا
أوميغا. بالنسبة ليا هادي غادي نعتبرو أن السرعة الخطية هاديك لا فيتاس لينيير ديال واحد النقطة في المجرى البكرة كتساوي السرعة الخطية ديال أي نقطة موجودة في هداك الحبل كتساوي السرعة الخطية ديال أي نقطة من نقاط الجسم اللي غادي يتحرك. علاش؟ لأن هاد الفيل أو عطيني ليا هاد الريلاسيون، هاد الفيل انكستونسيبل غير قابل للامتداد. بطبيعة الحال هنا غنستنتجو أوميغا، تن أوميغا إيكال في إي divisé par R. ونديرو لابليكاسيون نيميريك. إذا عطيني هنا هاد في إي هي 3 متر بار سكوند و R هاد الغايوم هو 10 سنتيمتر. إذا 10 فوا 10 على بويسونس موان 2. إذا نديرو لا كونفيرسيون أو متر. إذا أوميغا إيكال 30 غاديان بار سكوند. إذا هادي هي القيمة تاعها. هذا الكيستيون 3. الكيستيون 4. Lorsque le corps S arrive au point I, le fil se coupe. يعني هنا ملي غيوصل هذا الجسم لهذا البوين I الفيل غادي يتقطع، داك الخيط غادي يتقطع. إذا se coupe et le corps se détache. وهنا هذاك الجسم غادي يفترق على هذه البكرة. إذا se détache de la poulie qui effectue 3 tours avant de s'arrêter. وهنا هذيك البكرة غادي دير 3 دورات قبل لا توقف عند الدوران. إذا 3 déterminer le moment du couple de frottement appliqué par l'axe de rotation delta sur la poulie. إذا هنا طلب مني نحسب العزم ديال هاد المزدوجة الاحتكاك المطبقة من طرف محور الدوران على البكرة. بطبيعة الحال باش نحسب هاد العزم دائما غادي نطبق لا تhéorème de l'énergie cinétique. Dans question dans le moment دابا غنحدو هنا طالب مني العزم تاع هاد المزدوجة الاحتكاك المطبقة من طرف هاد لاكس دو روتاسيون. d'après le théorème de l'énergie cinétique sur la poulie entre TI et T final. إذا هنا شنو كنقصد بها؟ غنطبقوا هاد لا تيوريم ديال الانرجي سينيتيك على البكره في واحد اللحظتين. اللحظه هي التائي، يعني ملي يكون هذاك الجسم وصل لهذيك النقطه اي، واللحظه الاخرى التي فينال هي ملي غتوقف البكره. اذا هنا علاش خديت الجسم؟ لان في هذيك اللحظه تقطع الخيط وتفرق الجسم على البكره، وهذه هي التي فينال يعني فين غادي توقف البكره على الدوران. هنا غادي نطبق لا تيوريم ديال الانرجي سينيتيك. كان دلتا اس سي delta EC entre TI T final égale. هنا شنو لي فورس المطبقة على هاد البكرة؟ الفورس ابليكي على البكرة كاين لو بوا غنرمز ليه بي بريم بلس دان هاد لا فورس هاد لو كوبل دان دبلفي ديال هاد الكوبل غنرمزو ليه بالسي couple de frottement. Donc, بالنسبة لينا هنا delta EC égale 1 sur 2 donc G delta, le moment d'inertie, oméga final au carré, moins 1 sur 2 G delta, oméga I au carré. إلا رجعنا بالنسبة لهنا ما درتش التمثيل، ولكن راه هاد لا فورس هي خديتها ديال البكرة. هنا المحور تاع الدوران، هاد الوزن تاعها لو بوا ديال البولي ترى ما غيكونش انتقال تاع هاد نقطة التأثير ديال هاد القوة، بالتالي الشغل تاعها يساوي صفر، او لأن العزم ديال هاد لو مومون يعني ديال هاد لا فورس اللي هي لو بوا ديال البكرة حتى هو كيساوي صفر، وبالتالي هاد الشغل غيساوي صفر. هنا غتساوي صفر، يعني غيبقى عندي فقط لو طرافاي ديال هاد لو كوبل دو فروتمون، و لو طرافاي ديال الكوبل دو فروتمون ايغال لو مومون ديال هاد لو كوبل مون ام سي فوا دلتا تيتا. اذا الزاويه اللي كيدور بها، اذا هاد الغولاسيون درناها في الدرس ديال لو طرافاي. اذا ام سي فوا دلتا تيتا. هنا هاد التي فينال شنو كيحدث لهاد البكره؟ تتوقف عن الدوران، يعني هاد لا فورس هاد اوميغا فينال ايغال 0، وهاد دلتا
delta theta égale 2 pi n. إذا 2 بي وهنا n عدد الدورات هادوك لي تور. لا رجعت للتمرين إذا قال لنا دارت 3 tours avant de s'arrêter. إذا عندي n égale 3. إذا 2 fois 3 fois pi 6. نرجعو لهاد الغولاسيون. هادي صفر égale à 0. إذا غتبقى عندي moins 1 sur 2 g delta oméga i au carré égale dans le moment ديال هاد le couple de frottement fois 2 نخليها دلتا تيتا. إذا كنبحث على MC. إذا MC égale moins 1 sur 2 fois g delta oméga i au carré إذا divisé par delta theta. وهنا delta theta غنعوضها بال 2 pi n. إذا MC égale moins 1 sur 2 fois g delta fois oméga i au carré divisé par 2 pi n. هذه هي الغولاسيون. بقات لي فقط لابليكاسيون نيميريك. إذا MC l'application numérique égale moins 1 sur 2 fois إذا عندي هاد le moment d'inertie 10 à la puissance moins 3 fois هاد la vitesse هي اللي حسبتها في الكيستيون. إذا 3 كانت 30 fois 30 au carré إذا divisé par 2 fois 3,14 fois 3. إذا 3 هذه هو عدد الدورات المنجزة قبل لا توقف البكرة. إذا درت 3 دورات غنلقى إذا هنا القيمة. نحسب هاد القيمة شحال هادي 30 au carré